مدارسنا فيها طلاب كتير مش فاهمين انه المدرسة للتعليم، واللي براها ده يبقى غش وتضليل. دروس خصوصية؟ طب ليه طلاب كتير راسبين؟ والنهاردة انا بعمل درس للراسبين. ايها الراسبون، ما تزعلوش وما تيأسوش، فليس الرسوب نهاية الحياة، وأنا لست نبيا هادي ولا شرطيا يقاضي. أنا كما ترى بعينيك ولكني أذكرك بكلام كثيرا ما سمعناه. ليس بالأمان نأخذ ما نطلبه من غير لف ودوران وتذكرة لمن كان منكم غفلان، ليس الرسوب فقط في أداء الامتحان، بل هناك رسوب أخطر من ذلك بكثير. يعني لو اسمك حسام وعامل لي شعرك بالحصان، وأبوك صعب عليه يفرق بينك وبين أختك حنان، يبقى أنت مش راسب، أنت غرقان في وحل وفاكر نفسك في وضع الطيران. يا عين أمك ثم لو كنت من أهل الدخان، يبقى احتمال كبير لا بتصلي ولا بتصوم كمان، وبكده حلمك هيقلب طين وهباب وقطران. وانت يا سوسو لو عاملة تقويم سنان بدك تصلح عوج العظام، والله مخك أطرى هو اللي فيه العوجان. عاوزة بسمتك تبقى حلوة وضحكتك تبقى جنان، مش هيحصل، لأن جبينك مرسومة عليه تكشيرة الأيام وغلب الزمان. ورغم التظاهر بالرفاهية والأرستقراطية، في ملامحك باين أثر الحرمان. وليه يا سوسو الوالد يكون بواب أو فلاح غلبان، وانت بتمشي في الشارع وكأنك بنت أغا خان؟ والله يا سوسو ده حرام، وانا مش عاوز اكتر معاكي كلام لانه عيب، بس انا بجد من عمايلكم زعلان وجرفان. المهم يا سوسو في اي عمل اهم شيء الاحسان والاتقان، وانا سوف احسن لكم بقدر الامكان. ونصيحتي لمن سمع منكم هذا الفيديو واستمر معي الى الان يكمل، لانني سوف اشرح درس في المنهج داخل هذا الفيديو، واللي ليه ابن في ثانوي عام يخليه يسمع الفيديو كمان، وهو مش هيكون خسران، يجرب ويمكن يستفيد الطالب الهمام ويلاقي مفيش زي كلام في أي مكان. ورغم أنني على يقين أن هذا الفيديو كغيره سيغرق في بحر ظلام ولن يسمعه أحد في يقظة أو منام، وإنما أنا أسجله على احتمال أن أحد أبنائي أو أحفادي أو أبناء أقاربي يسمعه يوما ما ويستفيد منه، وبذلك يتحقق لي كل الأحلام. وكفاية كده يا جدعان، وندخل في الدرس وهو بعنوان الدعامة والحركة في الكائنات الحية، وهذا هو أول درس في منهج الأحياء للصف الثالث الثانوي. ونبدأ الدرس بسؤال: ما هي الدعامة؟ الدعامة كما قلنا من قبل هي تقوية لشيء ضعيف، ولأن الخلايا تتألف أو تتكون من بروتينات ضعيفة فكان لزاما أن يكون لها دعامة لتأخذ شكلا مميز، لأن الدعامة تعطي الكائن الحي شكله المميز. وأنا ضربت لذلك مثل وقلت: لو أن عندي بالونات على شكل حيوانات، قبل نفخ هذه البالونات يصعب استخراج بالونة بشكل حيوان معين. ولو أننا تخيلنا الكائنات الحية بلا دعامة لرأيناها كلها عبارة عن كتل بروتوبلازمية أشبه بالعجين المبطط كده على الصواني، بس هيبقى لكل حيوان حجم غير التاني، وساعتها ما كناش هنعرف نفرق بين حيوان وحيوان، يعني ما كناش هنعرف الفرق ما بين الفيل والخرتيت، الكل كان هيبقى حاجة مبططة كده شبه بعض. والدعامة في الكائنات الحية نوعان: هناك دعامة فسيولوجية ودعامة أخرى تسمى دعامة تركيبية. يبقى أنواع الدعامة في الكائنات الحية نوعين: دعامة فسيولوجية ودعامة تركيبية. الدعامة الفسيولوجية دي تعتمد على مواد غازية أو سائلة تنتج
من عمليات حيوية تحدث داخل أجسام الكائنات الحية. من اسمها فسيولوجية، لأن كلمة فسيولوجي معناها وظيفة عضو في الكائن الحي، فهي دعامة فسيولوجية معتمدة على وظائف الأعضاء، بتنتج منها مواد سائلة أو غازية بتسبب الدعامة. بينما الدعامة التركيبية تعتمد على وجود مواد صلبة تدخل في بناء أجسام الكائنات الحية، زي الهيكل العظمي اللي موجود في جسم الإنسان أو الحيوان. وقد يكون الهيكل الصلب ده داخلي زي الهيكل العظمي اللي في الإنسان، وقد يكون خارجي زي الغطاء الصلب اللي بيغطي أجسام بعض الحشرات أو السلاحف. فالدعامة التركيبية ممكن تكون خارجية وممكن تكون داخلية. والدعامة الفسيولوجية كما قلنا تعتمد على وجود مواد غازية أو سائلة بتنتج من عمليات حيوية، زي عملية الهضم لما بتحصل بينتج عنها غازات. الغازات دي بتنفخ البطن مرات وتخلي جلد البطن مشدود. هذه الشدة وهذا الانتفاخ يعتبر دعامة فسيولوجية. انتصاب العضو الذكري في ذكور الحيوانات يعتبر دعامة فسيولوجية، لأنه بينتج عن امتلاء العضو بالدم. والدعامة الفسيولوجية دعامة مؤقتة، يعني بتروح وتيجي ما هياش دائمة. يعني أنا لو عندي كورة ونفخت هواء ده يعتبر دعامة فسيولوجية، لو الهواء راح الكورة تنامت. لكن لو انا جبت سلك وعملته على شكل كوره وكسيته جلد هياخد شكل الكوره ومش هينام خالص، لانه هنا دعامه تركيبيه. والدعامه الفسيولوجيه تظهر في كل الكيان في آن واحد. يعني انا لو بنفخ كوره في اي مكان احط ايدي الاقي الاثر هنا زي هنا زي هنا. انما لو انا عملت كوره سلك وكسيتها جلد الاقي الاماكن اللي فيها سلك شديده على الاماكن اللي ما فيهاش سلك. يعني الدعامة التركيبية تعتمد على وجود المواد الصلبة وطريقة توزيعها داخل الكيان أو داخل الجسد. ده الفرق بين الدعامة الفسيولوجية والدعامة التركيبية. والدعامة الفسيولوجية غير واضحة في عالم الحيوان، عشان كده احنا مش هندرسها بالتفصيل، هندرس فقط الدعامة التركيبية. ولكن الدعامة الفسيولوجية والتركيبية الاثنين هناخدهم بالتفصيل في النبات. ليه طب الدعامة الفسيولوجية مش واضحة في عالم الحيوان؟ لأن الخلية الحيوانية تحتوي فقط على غشاء بلازمي ما لهاش جدار، فالدعامة الفسيولوجية ممكن تؤدي إلى انفجارها. يعني أنا لو جيت سألتك سؤال وقلت لك علل لا تظهر الدعامة الفسيولوجية بشكل واضح في الخلايا الحيوانية، تقول لي لعدم احتوائها على جدار خلوي، فقد تؤدي الدعامة الفسيولوجية إلى انفجار الخلايا الحيوانية. وهنا لازم أعرف الفرق ما بين الجدار والغشاء. اللفظ كلاهما عبارة عن غطاء كفر حوالين الحاجة، ولكن الجدار سميك بينما الغشاء رقيق. عشان نفهم الفرق بين الخلية الحيوانية والخلية النباتية ممكن نشبههم بالبيض بتاع الدجاج. البيض وهو لسه في مبيض الدجاجة بسميه بيض بروشلي بالشكل ده، وده بيبقى عليه غشاء رقيق وبشبهه بالخلية الحيوانية. بعد كده البيض ده بينزل في قناة البيض، وهو مارر في قناة البيض يتحط عليه ايونات كالسيوم وتتكون له قشرة جيرية ويصبح بيضة كاملة زي كده، ودي بشبهها بالخلية النباتية. لذلك البيضة لما بنيجي نسلقها بنلاقي القشرة الجيرية دي تحتها غشاء جلدي رقيق كده، ده بيمثل الغشاء البلازمي، والقشرة الجيرية بتمثل الجدار الخلوي. ولو احنا ما فهمناش هذا المثل ممكن نمثلها بحاجة تاني. عارفين الكاوتش بتاع الدراجة او البسكليت او العجل؟ الكاوتش ده ليه براني وجواني. العجلة دي ليها براني وجواني. البراني الكاوتش بتاعه سميك ومن الداخل فيه سلك، وده بيمثل الدعامة التركيبية، والجواني اللي بيشد ده يمثل دعامة فسيولوجية لانه بيتنفخ هواء. والخلية النباتية تحتوي على كيس مليان مية كده اسمه الفجوة العصارية، ده غير موجود في الخلية الحيوانية. والدعامة الفسيولوجية في الخلية النباتية تعتمد على امتلاء هذا الكيس بالمية بتدخل له من الأرض أو من التربة بخاصية تسمى الخاصية الإسموزية. والخاصية الإسموزية، كلمة إسموزية دي كلمة أجنبية تقابل في اللغة العربية النضخ أو النضح. وفي آية في القرآن بتقول فيهما عينان نضختان، وهي مرور الماء من خلال حائل أو عازل بتعدي منه، ولكن هنا بتعدي تحت تأثير قوة فتسمى الضغط الإسموزي. ولو احنا أنصفنا ممكن نسميها السحب الإسموزي، لأن هي عملية سحب مش عملية ضغط.
ولكن احنا اعتدنا على انه اي حاجه تاثر عليك بعتبرها حاله من الضغط. يعني لو ابوك اثر عليك في موضوع او حد اثر عليك في موضوع تقول يا فلان ضغط علي، وحتى لو سحبك انما التعبير اللفظي يتقال ايه؟ ضغط علي. فالماء لو دابت فيه حاجه في الميه، اي حاجه سكر ملح اي حاجه تدوب في الميه، بتعطي الماء قوه تسمى قوه الضغط الاسموزي. والاغشيه اللي في الدنيا 3 انواع، في اغشيه منفذه زي الهدوم دي كده، وفي أغشية شبه منفذة تعدي حاجات وحاجات لا، وفي أغشية عديمة النفاذية زي الكيس البلاستيك ما يعديش حاجة خالص. فأنا لو جبت غشاء شبه منفذ وعملته فاصل ما بين مية ومية، مية فيها حاجة دايبة ومية ما فيهاش حاجة دايبة، أو مية فيها تركيز عالي ومية تركيز منخفض، الماء ينتقل دائما من منطقة ذات ضغط اسموزي منخفض إلى منطقة ذات ضغط اسموزي عالي. وهعمل لكم تجربة بسيطة تبين الحكاية دي. عارفين ايه ده؟ دي حويصلة بتاعت طائر، ده اللي انا هبعده للقصبة الهوائية، وده المريء اللي انا هحط فيه صابع، ده هو المريء اللي بيوصل للحويصلة. طبعا ده جلدي والقصبة الهوائية غضروفية. الحويصلة اهي في الرسم، انا بقطع من بعديها وباخدها هي بس، وبعد كده بجيب كوب ماء واضيف له كمية من الملح كبيرة عشان لما تدوب تخلي الماء ضغطه الاسموزي يعلى، وبحرك الملح في المية، فأنا كده بعمل محلول ذو ضغط اسموزي عالي. وبعد كده باخد الماء المالح ده وأعبيه في داخل الحويصلة عشان يكون المحلول اللي من الداخل ضغطه الاسموزي عالي. وطبعا الحويصلة غشاء شبه منفذ، بحطها في ماء عذب زي كده واسيبها يوم واحد. بعد كده باجي بعد يوم الاقي الحويصلة انتفخت بهذا الشكل نتيجة دخول الماء من الكوب الى الحويصلة، او من مكان ضغط الاسموزي منخفض الى مكان ضغط الاسموزي عالي، او من مكان تركيز المية فيه عالي الى مكان تركيز الماء فيه منخفض. يعني بالشكل ده تنفع تتقال وبالشكل ده تنفع تتقال برضه. ولو عملنا التجربة دي ببالون مش هتدخل مية لانه الغشاء عديم النفاذية. وفي المدرسة في تجربة تاني بنعملها، نجيب وعاء كده زي الحلة ونفصله بغشاء شبه منفذ، وغالبا بيبقى السلوفان عبارة عن غشاء شبه منفذ، واحط هنا ماء عادي ماء عذب وهنا ماء بملح او بسكر. هلاقي بعد فترة الماء ينتقل من هنا يجي هنا. طب المنطقة دي ضغط منخفض والمنطقة دي ضغط عالي، يبقى الماء انتقل من منطقة فيها ضغط اسموزي منخفض إلى ضغط اسموزي عالي. هنا تركيز الماء عالي، المية هنا تركيزها عالي لأن ما معهاش حاجة. هنا تركيز الماء منخفض، فأنا ممكن أقول هي انتقال من تركيز ماء عالي إلى تركيز ماء منخفض. يبقى أنا لو قلتها بلغة الضغط الاسموزي هقول من ضغط منخفض إلى ضغط عالي، ولو قلتها بلغة تركيز الماء هقول من منطقة فيها تركيز الماء عالي إلى منطقة فيها تركيز الماء منخفض. طيب هو ليه الماء بينتقل؟ لأنه ربنا خلق كل حاجة في الدنيا تتزن إلا البني آدم. يعني الرسول عليه الصلاة والسلام قال من كان عنده فضل ظهر، يعني اللي عنده عربية بلغة الأيام دي يعني يديها للي ما عندوش أو يساعده أو نحتاج يديها له. فالكائنات كلها أو الأشياء كلها ربنا خلقها تميل إلى حالة الاتزان. المنطقة دي فيها ملح كتير ودي فيها مية كتيرة، فالميه تدخل هنا عشان التركيز ده يبقى مساوي لده عشان يقربوا من بعض، زي عمليه الزكاه اللي بيدفعها الغني للفقير عشان تتساوى الظروف الاجتماعيه في المجتمع. كل الكون ربنا خلقه يتزن الا البشر. ربنا عايزنا نتزن، وفي تعليماته لينا في الكتب السماويه عايزنا نتزن، انما احنا بنخالف. وده هو اللي بيحصل في الخاصيه الاسموزيه، انه الماء ينتقل من هنا ويجي هنا. وده رسم يوضح الغشاء البلازمي اللي موجود في الخلية الحيوانية والنباتية على حد سواء، بينما الخلية النباتية تزيد على كده ان فيها جدار خلوي، والنبات يمتص الماء من التربة بالخاصية الاسموزية اللي احنا شرحناها، لانه الخلية النباتية فيها فجوة عصارية فيها ماء دايبة فيه املاح وسكريات، يعني ليه ضغط اسموزي عالي. وماء التربة ماء عذب ما فيهوش اي املاح، فينتقل بالخاصية الاسموزية عبر أغشية الخلية الغشاء البلازمي والجدار، وينتقل داخل الخلية بهذا الشكل، فيملأ الفجوة العصارية اللي تنتفخ وتضغط على الجدار الخارجي للخلية. يضغط الجدار بقوة رد فعل معاكسة لضغط الامتلاء، وعندما تتساوى قوة ضغط الجدار مع قوة ضغط الامتلاء تتصلب الأغلفة الخارجية للخلية النباتية وتنشأ دعامة تسمى الدعامة الفسيولوجية، ينشأ عنها قوة تتسبب في جعل النبات قائم.
وهذه الدعامة تظهر واضحة في النباتات العشبية زي البرسيم والملوخية. يعني لو قال لك ليه البرسيم لما يعطش يبدو وكأنه زابل، تقول له لأنه يفقد الدعامة الفسيولوجية. بينما في الأشجار والنباتات العالية زي النخل الدعامة التركيبية هي اللي بتغلب، ولذلك النخلة لو عطشت ما يظهرش عليها علامات ذبول زي البرسيم. الضغط الاسموزي هو السبب في الاسموزية، والاسموزية هي السبب في الدعامة الفسيولوجية، وده منظر الغشاء شبه المنفذ. لأن الاسموزية لما أجي أعرفها بقول إيه؟ هي انتقال الماء من وسطين، إما أن أقول من وسط تركيز الماء فيه عالي إلى وسط تركيز الماء فيه منخفض، أو أقول من ضغط اسموزي منخفض إلى ضغط اسموزي عالي. عايز تقولها كده قولها، أهم حاجة إن المرور ده يتم من خلال غشاء شبه منفذ، لأن الغشاء عديم النفاذية ما ينفعش. فلو فرض إن إحنا دهنا جذور النبات بطبقة من الشمع تتوقف الاسموزية، لأن الشمع يمثل غشاء عديم النفاذية. وزي الشمع في مادة هناخدها في الدعامة التركيبية اسمها الكيوتين. يعني احنا لو غلفنا جذر النبات بالكيوتين تتوقف الاسموزية، لأن شرط حدوث الاسموزية أن يكون الفاصل بين الوسطين غشاء شبه منفذ، وإلا تتوقف. واحنا لو حطينا بذور الفول في مية هتلاقيها تمتص الماء بالاسموزية وتنتفخ وتتصلب وتكتسب دعامة فسيولوجية. والدعامة التركيبية تتمثل في 4 مواد، هي السلولوز والليجنين والسوبرين والكيوتين. ونبدأ بمادة الكيوتين، وهي طبقة شمعية توجد على أوراق النباتات، وهذه المادة كونها شمع فهي دعامة تركيبية، ولكن الوظيفة الأساسية لها أنها تمنع فقد الماء من الخلايا فتحافظ على الدعامة الفسيولوجية. يعني لو سألني سؤال وقال لي ايه المادة اللي لو فقدها النبات يفقد نوعي الدعامة، اقول له الكيوتين. فالكيوتين يشبه عمل البلف اللي موجود في اطار الدراجة او السيارة. انبوب النحاس ده اسمه بلف، هو كونه نحاس فهو دعامة تركيبية لانه مادة صلبة، ولكن وظيفته الأساسية يمنع فقد الهواء من الإطار فيحافظ على الدعامة الفسيولوجية. كذلك السوبرين هو مادة تشبه الأمير اللي بنلحم بيه، بيختلط بالخلايا الميتة في مكان قطع. يعني لما أقطع فرع من الشجرة الخلايا بتموت، بتنتج سوبرين يختلط مع الخلايا الميتة ويحولها إلى أنسجة فلينية. هذه الأنسجة بتمنع فقد الماء، زيها بالضبط زي الكيوتين اللي احنا سبق وقلناه. والكل يعلم أن أنسجة النبات بها خلايا برانشيمية وخلايا كولانشيمية وخلايا اسكلرانشيمية، وأن هذه الخلايا لها جذور تغلظ بمادة السلولوز والليجنين. والسلولوز ده نوع من السكر المعقد بيكون ألياف النبات اللي زي شعر القط، وهذه الألياف ضعيفة، ولكن عندما تخلط بمادة الليجنين تتصلب وتزداد قوة. يعني أنا لو جبت شعر قطن وقطعته كده يتقطع، لكن لو خلطته بالليجنين اللي زي الغره وسبته يتصلب يزداد قوة. والدعامة الحقيقية التركيبية اللي بتزيد النبات صلابة تكمن في وجود السلولوز والليجنين مع بعض. والخلايا تختلف، فالخلايا البرانشيمية خلايا ناعمة فيها سلولوز بس وبينها فراغات بينية، بينما الخلايا الاسكلرانشيمية بتتغلظ من كل الجوانب، دي اللي بلاقيها في الحلقة اللي موجودة بين كل كعبين قصب، والبرانشيمية بلاقيها جوه الكعب من الداخل اللي بتخزن العصير. بينما دي خلايا كولانشيمية التغليظ في الأركان فقط، ودي اللي بتكون قشرة الكعب ومرنة. ونتوقف هنا، وإلى لقاء في فيديو آخر لنستكمل الموضوع.